السلام عليكم البنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم الصحة والهنا باش ما كتمناو ان شاء الله، وبمغفره الذنوب ان شاء الله. كيف ما وعدتكم نورا، ديما الجديد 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 معاها. هاد المرة هادي شي حاجة اللي غتكون مختلفه، ماشي عبايات، ماشي فولارات، ماشي بونيات. هاد المرة ان شاء الله طقم ديال رمضان، طقم اللي تقدر تزين به الصاله ديالك، الوسطى ديالك، شي مكان خاص بالصلاة ان شاء الله، اللي كنديروا اغلبية ديالنا كيديروا ديك الركن الصلاة في رمضان. شي حاجة اللي غادي تكون فعلا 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 مميزة ومختلفه. غنوريكم ان شاء الله هاد الطقم هذا ديال رمضان اللي كيجي عبارة على mantelle طويل وجوج ديال المخدات. انا غادي نصور لكم ان شاء الله الاشكال اللي كاينه متوفره، كل شكل بال mantelle ديالو، بالمخدات ديالو. داكشي تحفه، داكشي غزال، داكشي راقي في المنظر، في العين. كتحس سبحان الله داك الجو ديال رمضان، داكشي كيكون روحاني كيف ما كنقولوا حنايا، داكشي كيكون زوين. المهم انا نوريكم الشكيلات اللي كاينه، واللي اي وحده عجبها شي شكيل غير تسكرينيه وتصيفطوا لي. هادو راهم متوفرين في المغرب. بالنسبة للثمن ديالهم، هادو الثمن ديالهم 150 درهم، راه متوفرين في المغرب. اي وحده بغاتو نقدر نصيفطو لها في اي بلاصة بغات، يعني في اي مدينة بغاتها كنصيفطوه على طريق امانه. يلا البنات خليكم معايا، انا نفتحهم ونصورهم لكم هيدا يعني مفرشين باش تشوفوهم ان شاء الله وتشوفوا المنظر ديالهم والديكور ديالهم كيفاش كيكون. ها هو كيف قلت لكم كيجي هذا ال mantelle طويل بحال هيدا. انا درت لكم هنايا فوق السدادر طوالين باش تقدروا تشوفوهم. هيدا ها هو، هذا كيجي هذا ال mantelle طويل على هذا الشكل هكا، تقدر تحطو فوق طابله الزاج، في اي بلاصه، شي بلاصة عندك. وفيهم جوج ديال المخدات. هاد المخدات انا راه غير وقفت مع مخدات صغار، اما هما راه تقدري تعمريهم باللاوط ولا عندك شي حاجة ولا شي مخدات خشيها في وسط منها صغيره. ها انت شوف التفاصيل ديالهم كيفاش عاملين، كيجيو رائعين رائعين رائعين، كيعطيو واحد اللمسة ديال رمضان في الدار، كتحس سبحان الله بديك الجو ديال رمضان. هانتوما البنات، هذا اللون الثاني البنات، حتى هو كيجي غزال في المنظر. انا بعدا عجبوني صراحة الله، ما كرهتش نفرشهم كاملين، بقاو عجبوني. المهم انا هنايا انا نورا البنات، ابتسام مسكينه عيات، صيفطات لي هادو غير ساكتين وقلت راه نسجل لكم فيهم الصوت انا. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا ال mantelle البنات، القياس ديالو راه فيه مترو و45 سنتيم، والمخدات كيف ما كتشوفوهم هكا فحال اللي كنديرو حنا نيت في الصالونات ديال المغرب. اذا راه غادي يجيكم ان شاء الله قد المخدات اللي عندكم في الدار. ضروري ما كنا دابا الصالونات ما شاء الله مغربية عندنا فيها هاد المخدات هادو نفس هاد القياس هذا. كما كتشوفوا كل وحده تواتي التفريشه ديالها ولا ال coin اللي هي بغات دير فيه هاد ال nappe مع المخدات ديالو باللوين اللي هي كيعجبها واللي يجيها مواتي ان شاء الله في الدويره ديالها. كيجيو هكا مختلفين، كتحسوا بواحد الجو زوين في الدار. المهم انا اذا ملي نقادد ديالي دابا نوريكم البنات. انا راه ما كرهتش نصيفط لكم بزاف ديال الحاجات د رمضان، ولكن ماشي كلشي كيتشحن. يعني انا شخصيا كنقدر نشحن غير هادشي هذا ديال الثوب وصافي. اما راه كاينه الانوار، كاينه الديكورات هكا ديال الخشب اللي كيكون مكتوب فيها مثلا رمضان كريم، كتعلق كتحط بزاف ديال الاشياء ما عندي ليها جهد كما كنقولوا. المهم البنات هذا وكان البنات بالنسبة لهذا الفيديو هذا غير قصير صغير، قبلوا علينا وكبروا بينا، ربي يكبر بكم ويحفظكم يا ربي امين. شكرا لكم بزاف، شكرا كاع الناس اللي كيتواصلوا معايا وكيصيفطوا لي دعوات، ربي يحفظكم، شكرا لكم بزاف بزاف.